هيدي هون temperature offset وال V offset. ما تتذكر وقت كنا هيك؟ هي عم تفتح على اي pressure هلا حاليا؟ هي ما مش عم تقصد ال pressure، عم تضل عالية، عم بطفي برجع بضوي بتصير zero بفتح.